طيب، كل سنة طيب. حسنا لنا. يا الإسلام جودي دمي جودي، ويا حماي ويا نضل العبدية، ولكلنا يسار وجود بدمك جودي، وليا حماي ويا نضل العبدية، حلف المختار وهيتنا الضيعاني، حلف المختار وجود بدمك جودي. وبدنا حليب وبدنا قتل. شو بدك يعني؟ وبدنا، أنا بدي لحمي، أنا بدي لحمي، أنا بدي حليب، أنا بدي لحمي وجوز وفلوج أنا بدي فروج وبطاطا، أنا بدي بطاطا ولحمي، وأنا بدي دجاج مقلي، أنا بدي تفاح وموز وخيار ومندولة وطمان. أنا بدي خيار، أنا بدي بسكوت أصبعين وحليب. شو جوعاني؟ قولي لهم أنا جوعاني. شو بدك؟ قولي لهم أنا جوعاني. ما حدا عم يطعمينا. لمين بتقولوا بدكم الأكل؟ مين بده يفك لكم الحصار؟ قولوا. مين بده يفوت لنا الحصار؟ يا مين بدنا قتل؟ الله الله. مين بده يفك لك الحصار؟ الله الله. مين؟ الله. قولي لهم البرا، مين راح يفك لنا الحصار؟ الله. انتوا اللي برا خذلتونا، مين راح يفك لنا الحصار؟ الله الله. قالوا بشر يقتل شعب وعشان كرسي.